إخوة إنما المؤمنون إخوة إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا إن الله تواب رحيم وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهم وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة إنما المؤمنون إخوة إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله إن الله تواب رحيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله
بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون إنما المؤمنون إخوة واتقوا الله لعلكم ترحمون يا أيها الذين آمنوا قوم من قوم عسى